اثنتان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان ذواتا فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان कज़्ज़िबान नहीं करना लाल को नरम करके पढ़ना कज़्ज़िबान تكذبان فيهما عينان تجريان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق متكئين على فرش بطائنها من استبرق من استبرق من استبرق متكئين على فرش شين में आवाज पूरे मुंह में फैलानी है متكئين على فرش متكئين على فرش متكئين على فرش بطائنها من استبرق متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم قاصرات आगे देखें ता और ता हम आवाज है लेकिन फर्क है ता बरीक है ता ख्याल से पढ़ना है قاصرات الطرف قاصرات الطرف قاصرات الطرف قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس
قبلهم ولا جان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان كأنهن الياقوت والمرجان ياقوت كأنهن الياقوت والمرجان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء